Hi بنات، كيفكم؟ أنا فاطمة من قناة فاطمة FTV. الفيديو اليوم راح يكون وهو تجربة أكلات هي عراقية، يعني لا أجنبية ولا صينية ولا يابانية ولا أي شيء، هي أكلات عراقية. راح أجربها وياكم، بس تكون يعني أنا أبد ما ذايقتها بحياتي، ودا أكو أكلات ذايقتها بس إنما يعني أنتم ربما أنتم ما شايفيها، فأنا راح أعرفكم عليها. هسه خلونا نبدأ. أول شيء خليت الأكلات يعني الخفيفة بهذا ال box مال كيت كات، okay، فخليته هنا. هسه حنفتحها. اول شي عندنا هاي، اول شي احنا عندنا شيبسيين، هذول الشيبسيين، هذا فشار، باب كورن يعني مثل ما قلت لكم. عندنا هذا الباب كورن وعندنا هذا الشيبس ابو الوجوه، احنا نسميه هنا احنا بالعراق نسميه ابو الوجوه، ما ادري هذا يعني ضايق ثاني، بس هاي ما ضايقتها. ماشي، نجي على اللعبة مالتنا. اول شي عندنا هذا كرواسون، ماشي، اسم الكرواسون مولتو، مولتو هاي ما مكتوب مولتو. وعندي هاي انا ما بها اسم، يعني مكتوب هنا بالياباني، ياباني بس. هسه يعني عندنا انه هاي هنا مارشميلو وهنا مصاصة، شكلها حلوة، اشتريتها انا عم شكلها. نجي الى هاي مستلة اصابع اثنين، ما ضايقتها، وهاي كذلك ما ضايقتها، اللي هي مال جالكسي. انا ضايقة الكبيرة مالتها، يعني هاي ام القطع، بس ما ضايقة ام الاصابع، يعني بعد لحد الان مو ام الاصابع يعني كلهن، لا بس هاي اللي ام العرض، ما ادري نفس الشي ولا لا. هاي ام اربح فورا، قسائم تسوق تصل الى 10,000 دولار، ما مضايقتها هاي. وهنا عندنا اوريو بس اسمه هو، الاوريو اسمه هو، يعني غير اسم غير نوعية. انا ما ضايقة الاوريو بس ما ضايقة هذا، بس راح اجربه وياكم. وهاي النستلة اسمها بومبا، بومبا اوتنت، بومبا اوتنت، ماشي. هاي مبينة من هنا بيها bubbles، bubbles يمكن، والله ما ادري. والاكلة الاخيرة هي الاكلة الاخيرة وهي هاي. وهذا احنا ضايقين القبل، هاي كانت تجي هيجي ماعونين وبيهن بالنص، يعني بيها قسمة تكون بيها من هاي بس ما بيها من هاي، وبيها تطل واحد، اي بيها تطل واحد، بس ما خليهم تطلين. اي باعوا هذول اثنين، وعندنا هاي مكثريها للعدد، كان اكو بيها بس 5 القديمة، وخالين زايدين عليها هاي، وما ادري يعني نفس الطعام غير، والله بعد ما ادري. وهذا يعني جيلاتين. يلا خلونا نبدأ ويانا. أول شي أطبق وبعدين أرجع لكم. أول شي راح أذوقه وهو هذا، بس قبل ما نذوقه راح أقول لكم التقييم راح يكون من 1 لحد 10، يعني من 0 لحد 10 بس من 100. فخلونا نفتح، يلا. شلون ينفتح؟ اي فتحته. ترى هذين انا ما طلبتهن، انا راح اشتريتهن من هذا السوبر ماركت مالتنا، لان كان جايب بضاعة جديدة يعني ما ضايقيها احنا، فرحت اشتريت. okay، خلينا نذوق المارشميلو. مو طيب، مو طيب المارشميلو، مو طيب، بطعم حلاوة شوية يعني خفيف، ما ادري، واحس بيه تراب عبالك يعني، ما ادري. خلينا نفتحها ونرجع لكم. شوفوا المصاصة مالتهم ايش قدوتها، قدوتها هاي. خلينا نذوقها يلا. ما ادري، طعم برتقال بس جدا جدا خفيف. وهاي اقيمها ب5 من 10 اثنيناتهن. هاي درجتين ونص وهاي درجتين ونص. هاي شكلها حلو بس طعمها يعني ما يشجع انه احد ياكله، فهمتوني؟ هسه هاي نعطيها 5 من 10. نيجي سمبوكة للاوريو number 2، يعني الاوريو. نفتحها ونذوق. هاي هيج نفس الاوريو القديمة. خلينا نسدها مرة ثانية ونذوقها. هاي لحظة، تقريبا نفس الاوريو بس شوية البكل مالتها يراد له حلا بعد شوية اكثر، عم يصير اوريو بالضبط، بس الاسم ترى يختلف والنكهة الحلا، يعني بس الحلا، اما باقي كلها نفس الشي. فراح اعطيه 9 من 10. Okay، النكهة اللي بعد هي راح نذوق هذا المولتو اللي هو كرواسون. خلونا نذوقه. هاي يلا خلينا نذوقه ب4. طيب، فأنا راح أنطيه طيب كلش طيب، أعطيه 10 من 10، كلش طيب. هسه راح نجي نذوق هذا الباب كورن أو الشامية. الكيس مالتها كلش حلو، ترى كل شي أنا آخذها عندي جاستها. باب كورن عادية بس بيها طعم جبنة. حاكل بعدها. طيبة بعد حاكل كلها. لا كلش طيبة، فأنا أنصحكم إنه تجربوها. هاي أعطيها 10 من 10. صحيح هو طعم الجبن قليل بيها بس طيبة، يعني حتى لو ماكو جبن بيها فهي طيبة. كل واحد ما يحب الشامية كلياتنا بيكون بيها طعم وإذا ما كان اكو بيها، بس احنا نلمه. Okay، لعبكم هذا الميز وسخ والله نظيف، نجي مسحة يومية. هسه نجي نرجع للعلبة مالتنا. خلينا نذوق هاي المثلة اللي اسمها بومبا Wanted. Okay، بومبا Wanted. هاي هيك، مو قلت لكم اكو bubbles، بس bubbles هذا يمكن مو عادي. انا ذاك ذيك اللي تكون داخلها بيها كاكاو، بس هاي داخلها ما ادري شنو اكو، ما ادري، ريحة مو غريبة. خلينا نذوق هاي. طيبة بس مو bubbles. هذا اللي كوكو بوكس، احنا نزرع كوكو بوكس في البيت، بس هو هذا اللي حليب مع الحبوب اللي ياكلوها الاطفال. احنا نصح لك كوكو بوكس في البيت. ابو القرد نفسها بس مخليها ومغطيها بالكاكاو، وهذا لب غراش. طيبة، اي كلش طيبة. انطيها 10 من 10، طيبة. نجي على هاي. نفتحها، مكسورة هي اصلا من قاعها. يلا خلينا ناكلها. انطيها 8 من 10، لأنه يعني مو حيل طيبة. نعطيها 8، 5، 5، 8. يلا خلينا نعطيها 8، خطير. نروح نظلمها. نجي نذوق جالكسي، خلينا نذوقها يلا. نفس النوعية هن، بس يعني هاي ماركة وهاي ماركة، أقصد يعني نفس الشكل، مو نفس النوعية. كذلك هي مكسورة. يلا خلينا نذوقها. Oh my God، oh my God، تجنن، روعة روعة، فظيعة فظيعة. Oh my God، روعة. أعطيها 100%، بس ماكو عندنا 100، أعطيها 100 من 10. لا، يلا خلينا نعطيها آية 10 من 10. تجنن، مذاقها مو طبيعي. هسه نجي إدارة نذوق هذا الشبس. شفتوا هنا كانت في بعد كان فيش، يا حرامية نصابين. هذا هو شكله. Okay، طيب، يعني هذا مو حلو طيب هو. أنا أعطيه 5 من 10. الشغلة الأخيرة بقت لنا وهي هاي خمسة. يلا هيجي نفتحها. Okay، نفتحها بعد. Okay، نفتح الشغل مالته. انقلبت هاي، ما خالف. نجي شغل، خلوهم يقوم ورا هاي. كلش طيبة، كانت بالنص طيبة كلش. وهذا روعة، كلش طيبة، فنعطيها 10 من 10. يلا بس نكون كملنا الفيديو. يا رب يكون عجبكم، إذا عجبكم سووا لي like، share، subscribe. كان عندكم أي طلب أو استفسار اتركوا لنا comment أو تعليق. الاشتراك يعني ال subscribe بيكون من هاي الجهة بالفيديو، لا تنسون تضغطون عليه، هو زر أحمر مكتوب عليه اشتراك، ولا تنسون بس تضغطون عليه تكونوا قد اشتركتوا بقناتي. Okay، واذا عجبكم الفيديو حطوا لي like، هو like هنا بتشي هيجي قايل مكتوب عليه اعجاب، واعجاب او like نفس الشي هنا. واذا ما عجبكم لا تنسون تسووا لي ال dislike، dislike يعني شيء اكيد تكلتكم تخلون dislike، بس ما ادري ليش، بس يلا ما يخالف، مقبولة مقبولة من عندكم. يلا بنات، لا تنسون نشر الفيديو، واذا عجبكم سووا لي like، share، subscribe. ما قلت لكم لا تنسون، اذا عندكم اي طلب او استفسار فاتركوا لنا تعليق، واذا عندكم اي تحديات فاتركوا لي بال comment. وبس، يلا goodbye بنات.